In the early days of computer programming, a significant historical anecdote is known as Grace Hopper and the bug. In 1947, at Harvard University, Rear Admiral Grace Hopper was working on the Mark II computer. One day, the system stopped working, and technicians discovered a moth trapped between the contacts of a relay, causing the malfunction. Hopper then coined. هذا الفيديو اللي شفتوه هو ديال جوشوا كسو. جوشوا كسو هو واحد السيد خدام وانفلونسور خدام في واحد البروجي اللي سميتو هايغان. الهدف من هذا البروجي هذا وهو بغاو يطوروا هذه التقنيه ديال الفيديوهات الى اخره، وما تحتاج لا كاميرا لا صوت، تحتاج غير التصويره ديالك وواحد المقطع من الصوت ديالك، والاي اي يعني الارتيفيشال انتليجنس غتجينيري واحد الفيديو كيف شفتو دابا اللي كيبان حقيقي. هذاك الافاتار كيهضر كيرمش بالعينين، سانكرونيزاسيون ديال الصوت مع الشفايف ديالو، فداك الشيء بيرفكت. تقول جوشوا كسو هو براسو. كيف لاحظتوا هاد التقنيه ديال الاي اي كل شيء كيهضر عليها، كل شيء فرحان، كل شيء تيقول بان هاد الاي اي هادي راه غادي تسهل على البشريه بزاف د الحوايج، ولكن كاينين بزاف ديال المسائل اللي اغلبيه ديال هاد الناس هادو ما كيهضروش عليها. الاي اي هي واحد السيف ذو حدين، يقدر ينفع البشريه وكذلك يقدر يضرها. شحال كنشوفوا من فيديوهات في الانترنت ديال بزاف ديال الناس سواء كانوا رؤساء دول، مشاهير الى اخره، كيقولوا بعض المسائل. اش عرفنا واش هادو فغيمون هما براسهم اللي قالوا هاد المساله هادي ولا غير شي افاتار على هاد الافاتار ديال جوشوا كسو. اليوم جبت لكم اهم اخبار عالم الكريبتو، اهم العناوين ديال هذه النشره هذه. غادي نبداو بالسبب اللي خلى البيتكوين قبيله يطلع ل 30,000 دولار. غادي نشوفوا واش مازال باقي في 30,000 ولا كيحاول عاوتاني يوصلها. السبب علاش غادي نقولوا لكم اليوم. غادي نهضروا في بزاف ديال البروجيات، جبت لكم اخر الاخبار فيهم، من بينهم بروجي ديال الابتوس، غادي نهضروا على الالغوران، غادي نهضروا على الشيبا اينو، غادي نهضروا كذلك على داك ستيبل كوين ديال الباي بال. كاين شي مسائل خصني لابد نقولها لكم، كاينين بزاف ديال المواضيع اللي هما مهمين غادي نتذكروا فيهم اليوم، من بينهم كذلك واحد لاسوسياسيون ديال البنوك في واحد الدوله افريقيه اللي كطالب سيدنا باش الباينانس تحبس تماما من هذا البلد ديالهم. شكون هاد البلد هادي؟ كيف ديما بعد الفاصل غادي نعاود لكم كل شيء. خوتي وخواتاتي السلام عليكم، معكم يونس من كريبتو بالدارجه. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، كونوا بصحه جيده. كيف ديما كنشكركم كاملين سواء كنتو قدام جداد ولا يلاه التحقتوا بينا في هاد الايام الاخرى. تنقول لكم شكرا فريمون من القلب على الوقت اللي كدوزوا في المشاهده ديال الفيديوهات ديالي، كذلك شكرا على لي لايك ديالكم وكذلك لي بارطاج وخصوصا لي كومونتير ديالكم. هادشي فريمون كيفرح وكيشرف. الناس اللي كيشوفوني لاول مره تنقول لكم مرحبا بكم. الى عجبتكم هاد القناه فانضموا ليها، يعني ديروا فولو وكذلك فعلوا الجرس باش ما تفوتوناش في المستقبل. اللي عنده شي سؤال كيف ديما يكتبوا لي في التعليق او يتواصل معايا ديريكت على الخاص عن طريق السوشيال ميديا ديالي. راه جميع الروابط الحقيقيه غتلقاوها تحت كل فيديو في خانه الوصف. وكيف ديما ما تبخلوش علينا بالدعم ديالكم، الله يجازيكم بخير. دعمونا، ديروا لنا لايك، بارطاجي، وهضروا مع الاصدقاء والاحباب كلهم يجيو ينضموا لنا، وشكرا مسبقا. وكيف ديما على بركه الله وبسم الله نبداو النشره المسائيه ديال اليوم. فكيف بديت قبيله هذا هو الفيديو ديال هذاك جوشوا كسو، هذا هو الكونت ديالو بالنسبه للناس المهتمين. هذا هو التصويره ديال جوشوا كسو. فكي تشوفوا كاين واحد الاختلاف، ربما تصويره قديمه. وبالنسبه للناس المهتمين بهذا البروجي هذا راه هو هذا هايغان، نو كاميرا نو كرو نو بروبليم. فتقدر دير تصويره ودير لافاتار ديالك وهرب بالراحه حتى انت تولي. ما عرفناش في المستقبل واش تقدر مثلا هذوك اللي كنشوفوا حنا في التلفازه واش هما فريمون بصح ناس فريمون بصح ولا لا. ربما التكنولوجيا كاينه ديجا وحنا ما جايبين الاخبار. المهم هذه القضيه دي بالنسبه للناس المهتمين. نمشيو سيدنا الماركت كاب حاليا 1 تريليون و180 مليار ديال الدولار. هذا هو الكم الاجمالي ديال الفلوس اللي كاينه في هذا السوق الكريبتو. واحد الاخ سولني في الفيديو الاخر قال لي ودي راه ما كنفهمش هذه الارقام وشنو المعنى ديالهم. الماركت كاب ديال السوق الكريبتو اللي كتشوفوه هنا الفوق فهو 1.18 تريليون، يعني هذا هو الكم الاجمالي ديال الفلوس اللي مخشيه في هذا السوق. الفوليوم ديال التداول ديال 24 ساعه الاخر، يعني شحال ديال الفلوس تباعت وتشرات في هذه 24 ساعه الاخر، وهو 40.6 مليار ديال الدولار.
من هذا الكم هذا الفلوس الجديده اللي كتدخل لسوق الكريبتو تقريبا 48.9% كتمشي ديريكت كيشريو بها الناس البيتكوين. هذا هو اللي كنسميوه بالدومينونس، البيتكوين دومينونس. بالنسبه للدومينونس ديال الايثيريوم 18.8%. بالنسبه للبيتكوين فحاليا 29718. قبيله ضرب واحد الضريبه ال 30000. وهذا الموضوع غادي نرجعوا ليه من بعد. ما فيها بس نذكركم بالنسبه للاخوات والاخوه اللي عايشين في المغرب واللي باغيين يشريوا الليدجر، فراه كيف قلتها في النشره الاخرى اللي بغى يكوموند الليدجر مرحبا به يتواصل معايا عن طريق الانستغرام او التليجرام. الروابط غتلقاوها في خانه الوصف ديال سميتو باش توصل ان شاء الله في الاخر ديال هذا الشهر. مشيو سيدنا الخبر الاول اللي عنده علاقه بالبيتكوين. كيف قلت لكم 30000 ضرب قبيله البيتكوين. هاد الضربه هذه وحاليا راه كيحاول يرجع لها. علاش؟ وهو الخبر اللي خلى البيتكوين يطلع، وهو المدير ديال الفيد يعني ديال فيلادلفيا، البنك الفيدرالي فيلادلفيا، فهو خرج وقال بانه لدار يعني واحد التلميحات بانه يقدر هذا الاف او ام سي الجاي ان جيروم باول ما يرفعش الفائده. داكشي علاش خلات هاد النيوز هذه تكون شويه بوزيتيف وطلع البيتكوين $30,000. في الحقيقه انا ما كنظنش باش نكونوا واضحين، لان سا ديبون على يعني السي بي اي داتا اللي غادي يخرجوا في هذا الاسبوع هذا. حنا غادي نشوفوا الا كان داكشي ماشي تاع ليه، فراه ما كنظنش ان جيروم باول غادي يدير شي بوز لان ما يمكنش خصو يحارب هذيك التضخم. حنا غادي نشوفوا. انا كي قلت لكم ما كنظنش انه غيدير بوز، ولكن ما فيها باس الناس اللي استغلوا هذه الفرصه هذه وداروا ارباح اليوم مرحبا وبصحه والراحه. ماشي واحد الموضوع اللي عنده علاقه بالاكس ار بي. واحد سي اي او يعني واحد تشيف انفستمنت اوفيسر، يعني واحد راه كيعرف اش كيدير ديال الشركه ديال واحد الانفستمنت مانجمنت جروب اللي سميتو مورغان جريك. فهو عنده بعض التحفظات على الاكس ار بي، الناس ديال اكس ار بي. فهو قال اي ستراجل ويز اكس ار بي مارك يوسكول الاسم ديالو. علاش؟ لان قال لك اكس ار بي از better rail it could work if you could get banks and insurance companies and like it to integrate it. فقال لك الا خلينا البنوك، الا جاو البنوك لي زاسيرونس وبغاو الاكس ار بي يانتيغريوها في السيستيم مونيتير ديالهم اللي غيكون في المستقبل، فراه الاكس ار بي غادي يكون عندها واحد الحظ الكبير. ولكن إلا بغاوها باش نكونوا واضحين، قال لك very little evidence that it could work. فقال لك كاين بعض المؤشرات قليله اللي كتقول بان هذه القضيه هذه غادي تصدق، stating that there is a lot of announcement and very little evidence behind it. فقال لك كاين بزاف ديال الدعايات وكاين بزاف ديال الاخبارات اللي كيخرجوا ولكن غير الخوا الخاوي. كذلك قال بانه ما تيبغيش بان براد جارلينغ هاوس يعني هذاك السي او ديال ريبل اند فاونديشن ريبل فاونديشنز عندهم بزاف من هذه الكميه ديال الاكس ار بي، شي حاجه اللي كتخلع البنوك وكتخلع لي زانستيتيوسيون. وخا قال لك بان التوكونومكس قادوها كانت عندهم يعني كان عندهم واحد 70% ديال السبلاي ديال الاكس ار بي كانت في تحت يديهم، ردوها دابا ل 50%. ولكن مالغري تو قال لك هذه القضيه هذه بالنسبه لي زانستيتيوسيون البنوك ما كيبغيوش. I don't see any major adoption that anyone else is pointing to similar to Ethereum and Solana. فهو قال لك حاليا ما كيشوف شي مؤشرات اللي كتدل بان الادوبسيون ديال الاكس ار بي غاده في اتجاه بحال الادوبسيون ديال الايثيريوم والسولانا. السيد هذا هو راه في وسط يعني المعمعه في وول ستريت، كيعرف اش كيقول وعنده بزاف ديال الخبره. هذه القضيه هذه واش بصح ولا لا؟ المهم كل واحد ياناليزي المساله كيف بغى. انا ما تنظنش ان الاكس ار بي كيف قلت لكم ماشي مره ماشي جوج، تقدر الا بعد هذه القضيه اللي طرات وهادشي كامل تقدر يطرا واحد البامب كبير في هذه العمله هذه. ولكن الكوميونيتي ديال الاكس ار بي راه مسمومه كي تنقول لكم توكسيك، عندهم بزاف ديال الكميات، كاين بزاف واحد يعني هذه الكوميونيتي صعيبه بزاف. ابارسا البنوك الامريكيه الكبار ما غاديش يخليو شي شركه بريفي بحال الريبل انها تستير هذه القضيه هذه. انا كنظن والله اعلم ربما ستيلر لومن عندها حظوظ اكثر من الاكس ار بي، والله اعلم، ماشي نصيحه استثماريه. مشيو سيدنا السنترال يعني البنك سنترال ديال البرازيل اعلنوا اليوم على الاسم ديال الديجيتال، هذاك العمله الديجيتال اللي غادي تكون في البرازيل غيسميوها الدريكس.
دريكس ما عليناش. مشيو سيدنا البيبي كوين قال لك بروميسين ميم توكن اون ذا رايز. فقال لك بيبي حاليا كتهضر على المؤشرات انها غادي تطلع، واخا في هذا التواخير كلات الدق بزاف ديال المسائل. فهذه القضيه هذه ماشي هو الخبر اللي بغيت نقولها لكم، ولكن واحد القضيه اللي ديما كنسمعوها في البي بي، وكون عرفنا هذه القضيه هذه ملي تلونساج هذه العمله كانت تلوح غير 5 دولار 10 دولار الى اخره. هذيك المساله ديال كون كان الخوخ يداوي كون داوا راسو. هذه القضيه هذه نقدر شويه نتقبلها في شي ميم كوين وحده اخرى بحال الشيبا، بحال شي عمله اخرى اللي الكونترا ديالها كانت مزيانه، ولكن بالبي بي هذه القضيه هذه راه ما كانتش. الا مشيتوا للديكس تول غادي تلقاو هنا الاوديت، يعني داكشي ديال السمارت كونتراكت ديال العمله ديال بي بي، كتشوفوا بان هاد الكونترا هادي راه مازال بتي بلاك ليستي، وهي بلاك ليستد. يس يقدروا كذلك وايت ليستيو اللي بغاو الوايت ليستينغ ما ولكن بلاك ليستيو كذلك إليميتيو العدد ديال لي ترانزاكسيون وكذلك الكم ديال لي توكن بير واليت. هاد القضيه دي لي ديفلوبر يقدروا يديروها. داك الشيء علاش، وحسب ما قلبت انا في سميتو في البلوك تشين كاينوا بزاف ولا كاينين بزاف ديال الناس اللي لاحوا في البدايه ديال بي بي باش باقي كاع ما تعرف تلاحوا 5 دولار 10 دولار، كانت عندهم كميه كبيره بزاف، وفي الاخر بلاك ليستاو، يعني ما قدروش يبيعوا وما قدروا يديروا بهذه المساله هذه حتى حاجه. دخلوا للبلوك تشين، دخلوا للهولدرز ديال سميتو ديال بي بي، وكل واحد اللي عنده شي شويه الوقت وبغى بغى يبحث شويه يدوز الوقت، سيروا قلبوا غادي تلقاو بزاف ديال الناس اللي تيوريكمون هما دابا ملتي مليونير، ولكن الوالت ديالهم تبلاك ليستات. كانوا دي زيكزامبل ديال واحد حط 200 دولار ولا عنده مع 24 مليون الى اخره، ولكن هذه القضيه دي ما دارتش من بعد. ربما هذوك الناس اللي كانوا الفريق اللي مورا هذه المساله هذه. داكشي علاش كنصحكم في الشيت كوينز ديما قلبوا الكونتراكت، لان نساو بان هذه هي العمله ديال بي بي. لنفرض هذه واحد العمله يلا شفناها دابا وندخل انا دابا ونلقى هذا الكونترا بحال هكا، ما غاديش نشريها باش نكونوا واضحين. داكشي علاش لا تاسفن على ما فات. ربما كره كنتي انت من الاول اللي لاح غير 10 دولار وليتي دابا عندك واحد الكميه ديال بيبي اللي كتسوى مثلا مليون ديال الدولار وبلاك ليست، وغتولي انت مفقوس اكثر من دابا لانك انت اصلا يعني ما دخلتيش فيها. مشيو سيدنا الخبر الثاني اللي عنده علاقه بالنيجيريا. IBCON urges halt in Binance operations to protect Nigeria Naira. النايرا هذه هي العمله الديجيتال اللي دارتها الدوله في نيجيريا، يعني ما بقيتيش كتستعمل الكاش ولا ما عندكش الحق تستعمل الكاش في نيجيريا. داكشي علاش كان واحد المشكل طرا الناس ديال هذا البلد هذه، كان من الليله وضعوها ناض وزاره الماليه تما قررت بان الكاش صافي تمنع، ولاو بزاف ديال الناس كيهربوا الفلوس الى اخره. روينا ناض تسمعنيناش. هاد الاسوسيشن اوف بيرو دو شونج اوبريتورز اوف نيجيريا has called for a halt in operations by Binance to ensure the stability of the Nigerian naira. فهما كيظنوا بان الباينانس الاكتيفيتي ديال الباينانس كتضر هاد العمله هذه وكتعطي الامكانيه للناس انهم يديروا غسيل الاموال الى اخره. فهما دابا ناضوا لباينانس في نيجيريا، هذه جمعيه ديال البنوك تما. كيف تعرفوا البنوك في اي دوله، خصوصا الدول ماشي غير الدول الاوروبيه ولا الدول المتقدمه، كذلك في الدول النائيه راه البنوك عندهم بزاف ما يقولوا. حنا نشوفوا واش الباينانس غادي تخرج من نيجيريا، لان نيجيريا واحد البلد في افريقيا اللي هو مهم في الكريبتو. شي وسيدنا الخبر الثاني اللي عنده علاقه بالشيبا اينو. الشيبا اينو برايس قال لك طلع 19% في هذا الشهر هذا تقريبا. الشيبا اينو قال لك حاليا دايره بزاف ديال الاخبارات ايجابيه. علاش؟ لان الشيبا اليوم هذاك يعني البلوك تشين اللي غادي يخرج دابا ديال شيباريوم اللي سميتو شيباريوم، وغادي يخلي الشيبه تولي من شيت كوين تولي فريمون البلوك تشين، يعني الكوين يعني تولي عندها البلوك تشين ديالها الخاص. غادي تساعد قال لك سكيبيليتي ديال سميتو ديال ايثيروم الى اخره. كاين بزاف ديال الاخبار اللي كيزيدوا فيه تيقول لك بان راه غادي تتنافس البوليغون وتنافس الاربيتروم والاوبتيميزم. الله اعلم. انا شاري الشيبه، كنظن بان الشيبه غادي توصل لمستويات زوينه.
مزيانه، ولكن ان غادي تولي الكونكورون ديال سميتو ما كنظنش حاليا، والله اعلم، ما عليناش. فالسبب ان خلى الشيبه طلع هاد اليامات وهو الشيباريوم اللي قال لك غادي يطلع، غادي يخرج في الاخر ديال هاد الشهر هذا. كاين واحد السؤال، واحد الارتيكل اللي قرا قال لك وين كود شيب ريتش 5 سنت، امتى قال لك الشيبه غادي توصل ل 5 سنتيم؟ ووجدوا معايا الناس اللي عزيز عليهم هادشي ديال البريديكشنز، غادي نضربوا دويره ونشوفوا اش قالوا هاد الناس هادو. فقال لك هاد حسب هاد سميتو هاد البريديكتور، واحد الشركه اللي سميتها تيلي غون has forecast that Shiba Inu could climb about 1 cent in 2040. فحسب هاد الشركه هذه اللي كيديروا مره البريديكشنز التكهنات، فقال لك سيادنا في 2024 الشيبه غادي ترجع غير 4 الاصفار 3 2 1. امتى غادي تحيد الزيرو، يعني غادي تولي غير 3 الاصفار في 2028، يعني من هنا تقريبا واحد ب5 سنين. وكذلك قال لك غادي توصل ل1 سنتيم في 2040، يعني من هنا واحد تقريبا 17 عام. 17 عام غتوصل قال لك الشيبه ل 5 سنتيم. واش كتظنوا هذه المساله هذه؟ انا غادي نقول لكم الراي ديالي، وانا واخا تنامن بهذا البروجي هذا، انا كنظن بان في البولران الجاي الشيبه غادي تولي 3 الاصفار 3 2 3. هاد ديال 2029 ولا هاد ديال 2028 هاد البري هذا اللي داير ديال 3 الاصفار 207، كنظن انها غادي نوصلوا في البولران الجاي. حنا غادي نشوفوا، اما نتسناو حتى 2029 جاتني شويه طويله، ما عليناش. مشيو سيدنا الموضوع ديال باي بال، هذاك ستيبل كوين اللي اعلنش عليه الباي بال بغا دير. غادي نشوفوا الرياكسيون ديال واحد المانجر في تيتر، فهو بغى صرح دار الراي ديالو حول الكونكورون، لان دابا الباي بال غتولي الكونكورون ديال تيتر في امريكان. باي بال عندهم اكثر من 400 مليون كاستمر، يعني زبون، راه عندهم واحد المارشي يعني تبارك الله عليه. بالنسبه لهاد المانجر هو هذا باولو اردوانو، فهو تيخرج ديما وكيعلق وزيد. فهو قال لك we all have the shared goal of driving stable coin adoptions الى اخره. فهو قال بانه احنا الهدف ديالنا هو ان ستيبل كوينز نشروها في العالم، يعني يولي داكشي لادوبسيون توتال. كيرحب قال لك بالباي بال انه دار هذه الخطوه هذه الى اخره، and providing users with more choices، يعني خلى دابا الباي بال زاد ان الناس عندهم بزاف ديال الاختيارات الى اخره. هذه اللغه ديال الخشب. ما كنظنش ان هذا السيد هذا اللي كتشوفوه دابا انه فرحان وناشط لان الباي بال دارت ستيبل كوين. واخا هاد اليامات خرجات يعني الاخبار بان الباي بال هاد الكونترا هذه اللي دايرين يعني سمارت كونتراكت، فهي يعني السوليديتي 0.4، يعني هذا اللونجاج اللي هو قديم بزاف ديال الناس قال لك اش هاد الروينه هذه. كذلك خرج بان قال لك الباي بال ولا هاد ستيبل كوين سمارت كونتراكت ان الباي بال عندها الامكانيه تفريزي، يعني تجمد اي كونت اللي فيه هاد اليو اس دي تي، هاد البي واي يو اس دي ديال يعني هاد ستيبل كوين ديال باي بال. كذلك تقدر توايبي يعني تبورني تستحرق هاد العمله هذه في اي واليت. هاد القضيه دي ملي كنسمعوها كلشي تيخاف تقول لك لا وهاد ستيبل كوين ديال باي بال راه خايب ولا زيد. ولكن واحد القضيه خصكم تعرفوها، اليو اس دي تي، اليو اس دي سي، هذوك الاخرين كاملين راه عندهم نفس لي زوبسيون. ملي كيتهاكا شي بروتوكول ولا شي بريدج ولا شي لعبه، فالباينانس ولا المنصات الاخرين راه كيمشيو يعيطوا لليو اس دي تي، الشركه ديال تيتر، تيقول له دير راه هذا الفون هذا في هذا الواليت جمديه لينا، وكيجمدوه. فهمتوا؟ راه كلهم سونتراليزي، وكاع اللي سونتراليزي عنده هاد لي زوبسيون هذا بحال السي بي دي 6. شي سيدنا الاخبار اللي عندها علاقه بالابتوس. الابتوس حاليا الثمن ديالها $7.34، كانت $6.72، دارت واحد الطلعه اللي هي كبيره، حاليا 9.65%. بالنسبه للفوليوم ولا الماركت كاب في 24 ساعه الاخرى فهو طلع ل 26.9، قولوا 27%. ولكن شنو هو الاخبار اللي خلات الابتوس طلع الطلعه هذه؟ فقال لك مايكروسوفت chooses Aptos as partner for Web3 DeFi OpenEye services. مايكروسوفت اختارت قال لك الابتوس باش دير معها شراكه باش تسهل عليها الانتيغراسيون ديال ويب 3 ديفاي الى اخره. الابتوس كذلك دارت بارتنريه ماشي غير مع مايكروسوفت، كاين مايكروسوفت كلاود
بحال بزاف ديال لي بروجيات اللي داروا مع جوجل كلاود سيرفيسز باش تما يرانيو لي نودز ديالهم في هذا السيرفيس ديال الكلاود ديال مايكروسوفت. كذلك بغاو يديروا واحد القضيه من هنا المستقبل حسب ما قريت the focus will be on utilizing Microsoft's AI يعني هذاك تشات جي بي تي الى اخره capabilities to simplify the onboarding process for web3 users. غادي يديروا بحال واحد تشات جي بي تي بينغ يعني اسيستون ديال سميتو ديال ابتوس اللي عنده علاقه بالارتيفيشال انتليجنس اللي غيسهل على اليوزرز بعض المسائل. كذلك غادي يسهل على لي ديفلوبر غياسيستيهم الا كانت عندهم شي مشكله، الا كانوا بغاو يكريو شي سمارت كونتراكت الى اخره، شي حاجه اللي هي بوزيتيف. ولكن واش هذا الشيء غادي يبقى ولا لا ما عليناش. نمشيو سيدنا لواحد الاخبار اللي عندها علاقه بالكيرف. هذاك الهاكر اللي كان اكسبلويتا الكيرف فهما كانوا دايرين ليه واحد الديدلاين باش يرد هذوك الفلوس، لحد الان ما ردهمش. عاوتاني داروا واحد التويت وقالوا عاوتاني هاد الاكسبلويتر ويل نيد تو ريتيرن فاندز تو ذا كيرف داو اونرشيب ايجنت، وداروا له لادريس واش غادي يلبي الرغبه ديالهم ولا لا ما كنظنش، لانه لحد الان راه مازال كيقلب على شي طريقه باش يسلت هذوك الفلوس. الكيرف فاينانس دار واحد الباونتي، يعني الناس اللي غيقدروا يبيعوا بهاد الخينه هذا غادي يربحوا الفلوس باش يشدوه الى يعني هذا اللانديس اللي غيعطيهم باش تشد باش يصيفطوه للحبس. انا نشوف هذه القضيه دي فين غتوصل. الاخبار الاخرى سيدنا الالغوراند بارتنرز وذ ذا كلينتون فاونديشن تو تاكل كلايمت تشينج. فالالغوراند فاونديشن مشاو سيدنا الكلينتون، هذاك الكلينتون الرئيس السابق ديال الامريكان، داير تا هو واحد الفونديشن اللي كتحافظ على داك الشيء ديال الكليما ديال الطبيعه الى اخره. هما داروا معاه بارتناريا، غادي يبداو يعطيو مره في العام، غادي يعطيو شويه الفلوس باش تسمى هذه القضيه دي بان الالغوراند يعني بروجي زوين وكيساعد وكيخاف على الطبيعه وعلى البيئه الى اخره. الحقيقه هذه الالغوراند بروجي زوين وما عندي ما نقول فيه، ولكن هاد الفاونديشنز انا ما عندي، وخصوصا مع كلينتون ما عليناش. ولكن الالغوراند كاين كذلك اخبار زوين اللي هو فريمون اللي يقدر يكون عنده واحد لامبا في المستقبل. الالغوراند بيزد ايرلاين تيكيتين فيرم، فهم عندهم واحد الشركه خاصه بهذا الشيء ديال لي تيكي ديال الطيارات، هادشي ديال البلوكشين، يعني كتشري تيكي كان اف تي. فهم كيحتفلوا اليوم بواحد مليون باسنجر اللي تجاوزوها، يعني اكثر من 1 مليون شخص اللي استعمل هذا التيكيتينغ سيرفيس ديال الغوراند يعني ك NFT. يعني تخيل ما انت بغيت تشري مثلا واحد تيكي، بغيت تمشي مثلا من كازا بغيت تمشي لمدريد، او من كازا تمشي للندن، ما كتحتاجش تمشي تقطع مثلا في رايانير ولا في رويال دو ماروك ولا في اللوفتانزا، فتقدر تدخل لهاد الشركه هذه وتاخذ هذاك الان اف تي، ولا ما رشقات لك شو ما بقيتيش بغيتي تمشي مرضتي لا طرا شي حاجه، فانت ماشي ضروري عاوتاني تراسل الايرلاين وتخلص ربما دي فري ولا ما يبغيوش ليك ولا شنو، تقدر تشد هذاك الان اف تي تبيعو لشي واحد هو غيشري من عندك، غادي يخلصك مثلا بالالغوراند ولا يخلصك باليو اس دي تي الى اخره، وغادي اوتوماتيكمون الان اف تي يولي ديالك وتمشي تسافر. شي حاجه اللي هي فريمون براكتيك، وكنظن بان هذه التكنولوجيا هذه هي اللي غادي تكون ان شاء الله في المستقبل. الاي اي غدير حاله، البلوك تشين غادي يديروا حاله الى اخره. واش كتظنوا بان هذا السيستم هذا ديال الان اف تي تيكيتينغ تقدر ماشي غير يكون، غادي يكون بطبيعه الحال ماشي غير في هادشي ديال لافياسيون، غادي يكون حتى كذلك في الترانات، يقدر يكون مثلا في الطوموبيلات الى اخره. كاين بزاف ديال البوتونسيال، مثلا كذلك لي كونسير يعني تيكي ديال الماتشات ديال الكره، هادشي كامل غادي يقدر يولي فيه. الا كانت التجربه ديال الالغوراند ناجحه فتقدر تطبق على جميع الميادين. قولوا لي الراي ديالكم، واش كتظنوا بان هذه المساله هذه غادي تكون بوزيتيف وتبغيو تولي؟ كانت هذه النشره المسائيه ديال اليوم، كنتمنى انكم استمتعتوا بها. ما تبخلوش علينا بلي لايك ديالكم، بارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب، دعمونا، الله يجزيكم بخير. هادشي اللي كنطلبوا منكم، شكرا مسبقا. كنضرب لكم موعد في النشره المسائيه ديال المره الجايه، كنقول لكم السلام عليكم، تصبحوا على خير، وكيف ديما الله المعين.